تعال تعال أخي، ها سموك. سافيتري؟ جوري؟ شوينة أمك مو هون؟ شوفوا اجيت. قولي لي وين كنتي سافيتري؟ تعي. لك انت شو اللي رجعك لهون؟ ما قلت لك لعد ترجعي؟ كأنك ما بتفهمي بالحكي بنوب. بس هي ما رجعت لحالها، أنا يلي رجعتها لهون. سافيتري انت اللي رحتي مشان ترجعيها؟ وليش؟ شو ما كانت وجهة نظرك، بس ما حدا بيقدر يغير الحقيقة أبداً، وهي إنه مينكي ربته ليوراج. ما في ولا حدا بالدنيا بيقدر يبعد الأم عن ابنها، ما بيصير نفرقهم عن بعض لأنه حرام. انت واقفة بصفها وعم تدعميها سافيتري؟ كأنك ما بتعرفي إنه هي المرة ما إجا من وراها غير قلة القصر والأذى لعائلتنا؟ ياما نحن وثقنا فيها وياما خانتنا، وكل مرة بنرجع بنعطيها فرصة جديدة وبتخوننا.